خلاص، لما تحرضون علي انتو رخاص. الغى اشتراك وحركات نذالة، ما حتبين انك قدوة، راح تتعرض لانتقاص. هذا الفرق لما تكون منافس جوا اللعبة، ما حتلاقي رحمة مني لانها بالنسبة لك صعبة. فانت تحاول تذكر اسمي وتجيب المليون، لانك عارف انه اسمي حيجيب الرقم مضمون. فكرة صارت انه تبث الاشاعات، تحاول تلتهي بحياتك او تكسر سماعات. انت تدري خشمك كله تحطه بمواضيعي راح يوصلك النهاية ويدخلك بمعاناة بلا سبب شخصي. انتو استخدمتوا العدوان، لكن ردي كان سكوتي وبمثابة عنفوان. انا الملك راكب بي ام مو مثل اللي راكب كيه، صعب نتقارن عزيزي لانه الفرق شتان. هذا لامثالك ولا بمثالك بر من اسم الجاريه، درب اللي تسلكه بسهولة انهيه. تامر ما حيكذب جمهوره يدرون، لانه لو كلامك صح ما عاش بدولة قانون. يدخل جوه فكرك ويزرع لك الافكار، يبقى يوسوس بدماغك ويدفعك للانتحار. لكن برضاته قرر السكوت، وهذا يعتبر من عنده نبذة عن الجبروت. طب بتصدق ما بتجيب نصي، بعرف هلا هيك انت بتحكي. انا ابن سوريا ماسك ببجي، شوف كم kill بجيب خصمي. طب بتصدق ما بتجيب نصي، بعرف هلا هيك انت بتحكي. انا ابن سوريا ماسك ببجي، شوف كم kill بجيب خصمي. مهما حاولتوا ما بتكسروني، بتتابعوني مع انكم بتكرهوني. ارقامكم انجابت باسمي فانتو شو بدوني؟ متوهمين انهم فنشوني تقبشوني. اذكياء shit اغبياء shit اذلاء، مشان ارقام بيخدروك اذلاء. ما عندهم اي مادة يطرحوها او يحكوها، فبيتمسكوا بماضي وبموجة عم يخلقوها. هالامواج رح تغرق السفينة اللي صنعتوها، كلكم رح توقعوا بنفس الحفرة اللي حفرتوها. بشكل رأسي حامل فأسي بحمي نفسي، بقلب مأذي لما بتجرب تاخد لي حقي. لحالي بصفي فبوقف بصفي كني جدي، بنيت حالي من الصفر ما خلقت عندي كل شي. بيعلم ربي اني اشتغلت باصلي وكنت قدوة. انا ابن سوريا ورا ظهري عندي جيش اخوة، ربينا وفينا نخوة ما برضاها واطي. واي متسلق عكتافي لانه نجاحي ضربة قاضية شي طبيعي. اما بالنسبة للمسبات الشي اللي عملتوه بيخجلوا يعملوا البنات. انتو رماد ناس بتثق فيني، على الاقل بعتذر عن افعالي لاني اصلي وانت صيني fake. طب بتصدق ما بتجيب نصي، بعرف هلا هيك انت بتحكي. انا ابن سوريا ماسك ببجي، شوف كم kill بجيب خصمي. طب بتصدق ما بتجيب نصي، بعرف هلا هيك انت بتحكي. انا ابن سوريا ماسك ببجي.